السلام عليكم، مرحبا بكم حبوباتي في وصفة اليوم. اليوم جيت نطلع عليكم ب gratin ال courgette، تجي بزاف بنينه ومعسله. اذا بحرتلك في ال courgette ديريها des gratins غادي تسلكك. كما العادة بسم الله وصلى على المصطفى رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ان شاء الله تلقاك هذه la vidéo بخير وعلى خير ومتهنين يا ربي. اول حاجة نمروا المقادير. انا عندي هنا كمية البطاطا حوالي 6 حبات هاكا متوسطين، بعد ما قشرتهم وغسلتهم قطعتهم مربعات صغيرة، نملحها ونديرها تقلى. عندي هنايا كمية ال courgette قطعتها دوائر صغيرة، نملحها ونديرها تتقلى هي تاني. وهنايا نحتاج حبه تاع بصل نقطعها على شكل الطول. نجيب مقلة ندير فيها شوية زيت وخلي هذيك البصله تتكرمل. وهنايا بعد ما تدبل شوية زدت عليها كمية تاع ال poulet haché، كمية قليله ماشي بزاف. هنايا تبلتها غير بشوية ملح وشوية فلفل اسود حتى اللي يطيب هذاك الدجاج. وهنايا بعد ما صفيت هذيك ال courgette في ال papier absorbant، جبت هنايا ال moule تاعي درت فيه الطبقة الاولى تاع البطاطا، ومن بعد زدت هنايا الطبقة تاع ال courgette، وزيد هنايا الطبقة تاع البصله مع ال poulet. وهنايا نزيد معاهم fromage râpé، تبقى اختيارية هذه الخطوة، انا استعملت نابولي. ومن بعد نزيد الطبقة الاخيرة تاع بطاطا. خطوة سهلة وقراتها خفيفة وبسيطة. وهنايا نجيب 3 حبات تاع البيض، نزيد معاهم قرصة تاع الملح، قرصة فلفل اسود، زدت معاهم هنايا crème fraîche، ونزيد معاهم هنايا شوية تاع حليب parce que هنايا جاتني شوية خاثره هكا باش تخفاف. وهنايا بعد ما فرغت كامل هذاك الكريمة على الكراتان نزيد عليها fromage râpé. هنايا كفكرة باش يذوب لكم الفرماج، جيبوا papier aluminium غطوا كامل الوجه تاعها باش هذيك السخانه تذوب هذاك الفرماج. وهنايا بعد ما طابت لي شوفوا كيفاش طابت، جات بزاف بنينه. ننصحكم تجربوها حبوباتي وترجعوا لي في les commentaires. واللي شهيتها نقولها سمحي لي حبيبتي، شهيتك في الجنة ان شاء الله. بسلامه.